تعالوا نتعلم مع بعض النهاردة ازاي نغير حجم الخط في شريط المعادلات. شريط المعادلات اللي هو بيظهر فيه المعادلة بتاعتك ده واللي هو اسمه فورمولا بار. شايف حجم الخط بتاع المعادلة؟ هتلاحظ ان حجمه صغير جدا. يعني باختصار لو انت حبيت انك تعمل اي تعديل او تقرأ اي تفصيلة بشكل دقيق هتلاقي الموضوع بالنسبة لك صعب. هيجي واحد دلوقتي ويقول لي عشان اكبر حجم الخط دوت ممكن اطلع من تاب هوم وابتدي ان انا اضغط علامة التكبير دي كده. هقول له بص، لما بتضغط على التكبير هتلاحظ ان حجم الخط اللي في الشيت هو اللي كبر، لكن حجم الخط في الفورمولا بار او في شريط المعادلات زي ما هو ثابت. لو صغرت نفس النظام. برضو لو نزلت هنا عند شريط الزوم او الجزء الخاص بالتكبير والتصغير وابتديت ان انت تكبر الزوم بتاعك كده، هتلاحظ ان الشيت كله بيكبر ما عدا حجم الخط اللي موجود في الفورمولا بار. نعمل ايه علشان نزود حجم الخط اللي موجود في الفورمولا بار دوت اللي هنعرفه مع بعض النهارده. وده هيفيدك في ايه؟ هيفيدك لو انت بتعمل بريزنتيشن او بتشرح لحد وعايز تبين له المعادلات اللي معموله تفاصيلها ايه. هيفيدك برضو لو انت محتاج تشوف المعادلات بشكل واضح ويكون الخط كبير عندك. نبدأ مع بعض ونشوف هنغير حجم الخط ازاي بالنسبة للفورمولا بار. اول حاجة هتعملها هتطلع على تاب فايل، هتنزل على اوبشنز، هتروح على جنرال وانزل هنا كده على الجزء ده وروح عند الفونت سايز. انا عندي هنا الفونت سايز 9، انت غالبا هيكون عندك 11. زود حجم الخط للحجم اللي انت عايزه. انا مثلا هنا هزود حجم الخط وهخليه 20 علشان يكون حجم التكبير بتاع الخط واضح بالنسبة ليك ان حصل فيه تغيير. هختار 20 وابتدي اقول له اوكي. الرسالة دي بتقولك ان انت لازم تعمل ريستارت للاكسل علشان التغيير اللي انت عملته في الفونت او في الخط يظهر. قول له اوكي واقفل الاكسل بتاعك، قول له سيف، وبعدين ارجع افتح الملف بتاعك تاني. بعد ما فتح الملف بتاعك بالشكل دوت لاحظنا فعلا ان حجم المعادلة او حجم الخط الخاص بالمعادلة في الفورمولا بار بقى كبير جدا بالشكل اللي انت شايفه ده. بص هنا كمان المعادلة دي بقت كبيرة غير المعتاد. هنا نفس النظام، انت كده شايف المعادلات بشكل واضح جدا. طب لو خلاص بقى انت شفت المعادلات ومحتاج ان انت ترجع الشيت بتاعك للحجم الطبيعي بتاعه، نفس الكلام، هتروح على فايل، هتنزل على اوبشنز، هتروح على جنرال، ونفس اللي انت عملته هتروح عند الفونت سايز وبدل ما هو 20 رجعه 11 تاني او 9 او اي رقم انت عايزه. اوكي. نفس الرسالة ان انت لازم تقفل الاكسل علشان التغيير اللي انت عملته يظهر في الشيت. قول له اوكي وابتدي ان انت اقفل شيت الاكسل وافتحه مرة تانية. المعادلات رجعت معاك اهي بحجمها الطبيعي اللي كان موجود قبل كده. بكده بتكون قدرت ان انت تتميز في شغلك وتغير حجم الخط اللي موجود في الفورمولا بار وتشوف معادلاتك بوضوح. بتمنى ان حلقتي النهاردة تكون فادتكم. بشكركم جدا على المتابعة وبتمنى لكم كل التوفيق.